السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. جيتكم فيديو حبيت نحكي لكم تجربتي مع منشفة الشعر ال microfibre اللي شريتها، ديتها في جهازي، شريتها وديتها معايا في جهازي. هذه منشفة مليحة، تنشف ترطب الشعر. حبيت نحكي لكم تجربتي معها. مليحة هذه المنشفة، الناس اللي ما عندهاش الوقت تكوافي شعرها وفي نفس الوقت تحب تدوش كل يوم، بصح ديما تخمم في شعرها كيفاش ينشف. شوفوا كيفاش تجي هذه المنشفه، كيفاش تجي. تمد مظهر بزاف شباب كي تلبسوها. شوفوا هذه الجهه، شوفوا هذه جهة ال microfibre، هذه جهة ال microfibre. تنشف لنا الشعر، تقلل وقت تجفيف شعرك للنصف وحرقه بمجفف الشعر. كما نقولوا تقلل لك وقت، كما تقلل وقت تجفيف الشعر للنصف، تنشفوا لك للنصف، تنشف الشعر. وكتلبسيها تقفليها بالقفله، تمد مظهر بزاف شباب، تخليها في شعرك باه تجفف لك شعرك. شوفوا هذه المنشفه بزاف مليحة، تستثمري فيها وقتك وصحة شعرك، على خاطر طبيعية، خادمينها بال microfibre المعروف عليه يمتص الماء اكثر من المنشفه العادية. شوفوا كيفاش تجي تغلق، مليحة بزاف، تستثمري فيها وقتك وصحة شعرك لخاطر طبيعية، خادمينها بال microfibre المعروف عليه يمتص الماء اكثر من المنشفه العادية. تتلبس من الجهتين، هذه جهة ال microfibre كي تنشفي بها لبسيها من جهة الساتان الحريري اللي يرطب لك شعرك ويخليه ما يتكسرش. كومونديتها بعتوها لي، وتمد مظهر بزاف شباب وتتلبس من الجهتين. شوفوا كيفاش بزاف شابه، تمد مظهر بزاف شباب. كومونديتها بعتوها لي. هذه هي منشفة ال microfibre، كيفاش تجي. ويبعثوا لك معاها غلاف تاع مخده ساتان حريري. كيما على بالكم الساتان الحريري يرطب لك شعرك ويخليه ما يتكسرش. يبعثوا لك غلاف تاع مخده ساتان حريري. تكموندي المنشفه ويبعثوا لك معاها غلاف تاع مخده تاع ساتان الحريري. شوف كيف يجي الغلاف، كيفاش يجي. هذا الغلاف اللي يبعثوه لك مع المنشفه. كي تكموندي المنشفه يبعثوا لك الغلاف مع المنشفه، الساتان الحريري، والساتان مليح يرطب لك شعرك ويخليه ما يتكسرش. بعد كي تكموندي المنشفه يبعثوا لك الغلاف. وهذه المنشفه كما قلت لكم تقلل لك وقت تجفيف شعرك للنصف وحرقه بمجفف الشعر. مليحة بزاف، تمنع التقصف والتلف، تمنع التقصف والتلف، تزيل الماء الزائد بسرعة وتحافظ على الرطوبة الطبيعية للشعر. بزاف مليحة هذه الاخر. وان شاء الله يكون عجبكم la vidéo، لا تنسوا الاشتراك في القناة وشكرا.